أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله رب محمد صلى عليه وسلم، ونحن عباد محمد صلى عليه وسلم. جزى الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله عليك يا محمد، نور من نور الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى له. الله رب محمد صلى عليه وسلم، ونحن عباد محمد صلى عليه وسلم. جزى الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله عليك يا محمد، نور من نور الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى له. الله رب محمد صلى عليه وسلم، ونحن عباد محمد صلى عليه وسلم. جزى الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله عليك يا محمد، نور من نور الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى له. الله رب محمد صلى عليه وسلم، ونحن عباد محمد صلى عليه وسلم. جزى الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله عليك يا محمد، نور من نور الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى له. الله رب محمد صلى عليه وسلم، ونحن عباد محمد صلى عليه
وسلما. جزى الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله عليك يا محمد، نور من نور الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى.